أحبابنا الأعزاء وأحباب برنامج افتح قلبك، نقول لكم يعطيكم الصحة لأننا لحقنا 100,000 مشارك على صفحتنا في الفيسبوك، 100,000 fan. وش نقول لكم، يعطيكم الصحة، نحبوكم بزاف بزاف أنا وكل فريق إعداد برنامج افتح قلبك. نوعدوكم إن شاء الله راح نكونوا يعني في حسن ظنكم وراح نمدوا لكم مفاجآت كثيرة، انتظرونا عبر الأعداد القادمة. ربي يوفقنا ويوفقكم إن شاء الله وربي يحفظكم، ونتلاقاو في كل يوم خميس على الساعة 9 على قناة الشروق تي في. نتحبكم بزاف وتهلاو لي في رواحتكم.